جايبه بلال الحج لازم. حبوبي، احنا بالتمور اصاله وذوق. قبل لا نطلع لازم ناخذ صوغة اهل الكويت. متحمسين، كلش متحمس، انا وتمارا متحمسين. قد نسبة الحماس اللي عندك من راح نعرف ولد او بنيه. اصلا البارحة ردت تفتح الجنطه وافتح الظرف. هسه رايحين للكويت، راح نعطي الظرف للشركة. هو هذا الظرف كبسته الدكتورة على علي. كبستها. دكتورة ايات، بعد راح نتزاعل. شغل هاي كان يقول لي وعيوني. هاي مو كويتية، هاي عراقية. ولازم نكمل الكيتي مال السيارة. هذا الجواز كلش ضروري اذا تروح بسيارتك للكويت. اني اول مرة راح ازور الكويت، اني ورفيف حسين رايح جاي. هسه احنا وين؟ بمنفذ صفوان، ختمنا الجوازات، راح ننطلق للكويت، يلا. وهسه دخلنا المدينة الكويت الغالية، وهاي هي الكويتي. الحمد لله على السلامة رفيف.